الدراجة النارية من دكار عبر افريقيا وعبر اوروبا. حاليا وصل اليوم الى باريس. نعرفكم اذا على ابي الامين من السودان وعلى انور مطلق الفيسري من الكويت. اذا ابي معك اولا، انطلقتم من دكار على مسار سباق او رالي باريس دكار، ولكن بالجهه المعاكسه اذا جاز التعبير، انطلاقا من دكار. نعم. إذا من دكار إلى موريتانيا إلى المغرب، كيف جرت الأمور؟ نعم، جرت بخير والحمد لله. احنا انطلقنا يوم 20 أوغست الشهر اللي فات، وانطلقنا من دكار الساعة 8 صباحا، ووصلنا في خلال يومين لمنطقة موريتانيا، وجلسنا في موريتانيا يوم تقريبا أو يومين، وانطلقنا إلى منطقة المغرب، واستغرقت الرحلة في المغرب 5 أيام حتى ميناء طنجة، ومن طنجة عبرنا عبر البواخر إلى مدينة أسبانيا. نعم. أنور، أيضا إذا انطلقتم من دكار كيلومترات عديدة عبر الصحراء في إفريقيا، صحراء موريتانيا، صحراء المغربية، يعني كيف كانت الطريق؟ هل كانت آمنة؟ هل هنالك مشاكل؟ واجهتم مشاكل من الناحية الإنسانية، من الناحية الميكانيكية، من الناحية الفنية؟ والله الحمد لله، توفيق من الله سبحانه وتعالى، كل الأمور تمت على أفضل ما يكون، بس إنه كانت شوي الطريق شوي صعب شوي في قيادة الدراجة، ولا بالعكس حصلنا ترحيب من إخواننا ما قصروا ولا ويانا. هل لديكم أنتم خبرة في قيادة الدراجات النارية على مسافات طويلة عبر الصحراء أيضا؟ والله بالنسبة لي أنا أول مرة كرحلة يعني طويلة على الدراجة، بس أخوي أبو عايشة يعني سبق له أن راح على دراجته النارية الواحدة من السودان لجنوب أفريقيا. نعم، وهذه المرة إذا ستصلون إلى السودان في النهاية. نعم. والآن وصلتم إلى أوروبا، عبرتم إذا عبر الباخرة، وصلتم إلى باريس، وبعد باريس إلى أين ستذهبون؟ أول شيء بعد ما وصلنا إسبانيا طلعنا على البرتغال لشبونة، وبعدين نزلنا على إسبانيا ثاني مرة مدريد، وبعدها وصلنا على باريس، وإن شاء الله بإذن الله راح نطلع على التشيك وعلى هولندا وعلى ألمانيا، وننزل على النمسا وعلى سويسرا وعلى إيطاليا، وعندنا عاد هني طريق يعني من إيطاليا نركب باخرة لتونس، بعدها ليبيا ومصر، ومن مصر عاد نفترق، أنا أرجع على السعودية وبعدها الكويت، وأخوي يطلع على السودان. أو الطريق الثاني اللي هو عبر سلوفينيا وعبر البوسنة ومقدونيا والبانيا وعلى بلغاريا وعلى تركيا، وبعدها هم باخرة للإسكندرية مصر، وبعدها عاد نفترق. أبي، إذا مسافة طويلة جدا، ستستغرق كم يوم حسب التوقعات؟ نتوقع ثاني خلال شهر إن شاء الله، وأقل من شهر نكون في ابتداء من اليوم، ولكن ابتداء من اليوم، والرحلة كلها تستغرق حوالي 45 يوم ل 50 يوم. 45 ل 50 يوم على الدراجة النارية. إذا كم كيلومتر في اليوم؟ نحن نقود بحدود 500 ل 600 كيلو، وبعض الأحيان تصل إلى 800 كيلو. أين تأكلون؟ أين تسكنون؟ أين تنامون خلال هذه الرحلة؟ إذا على حسب، يعني إذا صار يعني مسافات طويلة يعني ما في فنادق ولا شيء، معنا احنا خيامنا ومعنا سليب باج ومعنا شغلنا كله. أكياس النوم يعني هل واجهتم مخاطر من هذه الناحية؟ يعني تنامون ربما في الصحراء أحيانا؟ والله هي فيها مخاطر، بس الحمد لله ما واجهنا أي شيء بفضل من الله سبحانه. لما اختيار هذه الرياضة بالذات؟ سؤال هي أنا عن نفسي يعني أنا أقود الدراجة، وأقود الدراجة من عمر 12 سنة. الدراجة النارية وما فارقتني يعني. إلى اليوم وأمتلك الحمد لله عدة دراجات. أيوة. قبل الأخ وديع سأل عن موضوع الدراجات، نحن ندي نبذة بسيطة عن موضوع الدراجات. نحن مستخدمين الدراجات اللي BMW Adventure، اللي هي من أحسن الدراجات وأقوى الدراجات. تقوم بالدعاية لا. هي دراجات طبعا تشارك في الرياضيات الصحراوية. تعتبر من أقوى الدراجات ومن أكبر مقاس الدراجات، فيها 110 هورس باور الحصان و1200 سي سي. ونحن مجهزين الدراجات، يعني أنا عندي خبرة الأشياء الممكن نحن نتوقع إنه الأحطال مثلا مثل التايرز، مثل اللساتك، الكفرات، مثل لقم الفرامل، الصفاية تحت الفرامل، أشياء هذه تصليح الأعطاب يعني تتوقع. نعم.
فيه بالنسبة لكما؟ تبدي رؤية انه نحن كعرب يعني تيم عربي، يعني مثلا واحد من دولة الكويت، من دولة، وانا واحد عربي من السودان، او يحسب علينا افريقي كذا، تكون يعني شيء فيه شراكة في الرحلة ادفنشر. يعني هل لديكم يعني في المستقبل طموحات للمشاركة في سباقات دراجات في راليات صحراوية كالدكار مثلا؟ اكيد ان شاء الله، يعني احنا نتمنى انه دكار يرجع للمسار بتاعه القديم اللي هو من باريس لدكار، وان شاء الله بنشارك فيه باذن الله. أشكركم جميعا، أشكرك وديع فيعاني وأشكر ضيفيك الكريمين هنا خلال هذه الجولة الرياضية الخاصة والمميزة. شكرا كثيرا. نواصل